لو اعتبرنا أن المنشأة هي الهيكل الخارجي معقم، فالعنصر البشري بقى هو أكبر متغير، وفي أغلب الأحيان أخطر مصدر للمشاكل. أهلا بيكم في المرحلة التانية، العامل البشري أو الهيومن فاكتور. في المرحلة دي إحنا بنراجع كل حاجة: السلوك، الانضباط، والتوثيق الدقيق جدا اللي لازم عشان نقلل التلوث اللي مصدره الإنسان، ونضمن إننا ماشيين بالمسطرة على تعليمات أناكس 1 والجي ام بي. يعني تركيزنا كله في المرحلة دي من المراجعة منصب على تخفيف خطر التلوث البشري. وإزاي؟ عن طريق مراجعة السلوك والانضباط، والأهم الورق والتوثيق اللي بيثبت إن كل فرد مؤهل وكفء. رحلة المراجعة بتاعتنا بتبدأ من قبل المشغل ما يخطي عتبة الغرفة النظيفة أصلاً. بنبدأ بالفحوصات الأولية اللي ليها علاقة بالصحة والقدرة الاستيعابية للمكان. كمدقق، أول ما تقف عند المدخل في حاجتين أساسيتين لازم تتأكد منهم: أولاً نظام الإبلاغ عن الحالة الصحية، وثانياً التحقق من الحد الأقصى لعدد الأفراد اللي مسموح يكونوا موجودين جوه. وهنا الأنكس 1 واضح وصريح جداً في النقطة دي. في قسم 4-8 بيقول إن أي حالة بتزود من تساقط الجسيمات من الشخص بتعتبر خطر. عشان كده لازم نتأكد إن في إجراءات واضحة بتلزم أي موظف إنه يبلغ عن حالات صحية معينة، زي حروق الشمس، أي أمراض جلدية، أو حتى أمراض في الجهاز التنفسي. وأي حد عنده الحالات دي لازم يتم استبعاده فوراً من المناطق المعقمة. وإحنا لسه واقفين عند المدخل نبص على الباب: هل الحد الأقصى لعدد الأفراد مكتوب وواضح؟ دي مش مجرد لفتة. نظام التهوية والتكييف أو ال HVAC تم اعتماده بناء على إنه يقدر يتعامل مع حمل حراري وكمية جسيمات بتصدر من عدد معين من الناس. والأنكس 1 بيرجع يأكد على النقطة دي في قسم 4-3، وبيقول إن تجاوز العدد المعتمد ده يعتبر خرق خطير. لازم كمراجع تتأكد إن سجلات الدخول والخروج متوافقة تماماً مع القدرة الاستيعابية اللي الغرفة متصممة عليها. خلاص خلصنا من نقطة المدخل، دلوقتي ندخل على اللي بعده، وهو تدقيق عملية ارتداء الملابس الواقية أو الجاونينج، وتحديداً مبدأ مهم جداً اسمه عدم اللمس أو No Touch Doctrine. اللي بيحصل هنا لازم نراقبه كويس قوي. المعيار هنا مطلق، ما فيهوش أي تهاون. المبدأ بيقول إن الملابس المعقمة لازم تتلبس بطريقة تمنع الجزء الخارجي منها إنه يلمس أي حاجة مش معقمة، سواء الأرض أو الإيدين. لمسة واحدة غلط كافية إنها تنقل التلوث للبيئة المعقمة كلها. وبحسب أنكس 1 الموضوع متقسم لحاجات ممنوعة تماماً وحاجات تانية مطلوبة. مثلاً ممنوع إن الملابس العادية تدخل غرف تغيير الملابس، وممنوع الملابس المعقمة تلمس الأرض. في المقابل بقى في بيئات جريد A و B التغطية لازم تكون كاملة. يعني لازم نتأكد إن غطا الراس مغطي كل الشعر بما فيه شعر الوش زي الدقن والشنب، وإن أغطية العين المعقمة متغطية كويس من غير أي فراغات. وقبل ما المشغل يخطي عتبة الغرفة في خطوة أخيرة لكنها إجبارية: الفحص في المراية. تعليمات الجي ام تي دلوقتي بتشدد على إن كل شخص لازم يبص على نفسه في مراية بالطول الكامل عشان يتأكد إن ملابسه سليمة وما فيهاش أي مشكلة. لو حد تخطى الخطوة دي تعتبر مخالفة صريحة. طيب، المشغل دلوقتي دخل المنطقة الحرجة. هنا بقى المراقبة بتاعتنا بتتحول لسلوك الشخص نفسه وحركته وتقنياته وهو بيشتغل. أول حاجة نراقبها هي السرعة. الأنكس 1 بيحذر إن الحركة السريعة بتولد جسيمات، عشان كده لازم تكون كل حركة بطيئة، مدروسة وممنهجة. الكلام الكتير أو الصوت العالي ممنوع تماماً، لأنه بيولد رذاذ حتى من وراء الماسك. ونبص كمان على إيديهم. تطهير القفاضات مش اختياري أبداً، لازم يتم بشكل متكرر، وتحديداً قبل أي خطوة حرجة على طول. ودلوقتي نيجي للنقطة الأهم جوه منطقة العمل الحرجة: هل بيتم احترام الفيرست اير؟ لازم نتأكد بعنينا إن المشغلين عمرهم ما بيحطوا أي حاجة في مسار تدفق الهواء اللي جاي من فلتر الهواء للمنتج المكشوف. إعاقة الفيرست اير ده ولو للحظة بتعرض عملية التعقيم كلها للخطر فوراً. بعد ما راقبنا كل حاجة بعنينا، السلوك والحركة والتقنية، دلوقتي جه وقت الورق. بننتقل لمراجعة المستندات اللي بتثبت إن الناس دي فعلاً مؤهلة إنها تقوم بالمهام دي. المشغل اللي متدرب كويس هو مشغل شغله متوثق. لازم نفتح ملفات التدريب. ولما نيجي لتأهيل ارتداء الملابس لازم نطلب دليل مادي. محتاجين نشوف سجلات بتقول إن تم تقييم الشخص ده مرتين: مرة تقييم بصري للطريقة اللي بيلبس بيها، ومرة تانية تقييم مايكروبيولوجي، والاتنين دول لازم يتموا في الأول، وبعد كده مرة كل سنة. وهنا التفاصيل هي كل حاجة. لازم نتأكد من أماكن أخذ العينات اللي متسجلة في البيانات. هل هي الأماكن الصح؟
الأنكس 1 محدد جدا في النقطة دي، وبيقول إن المراقبة في جريد A و B لازم تغطي صوابع القفازات الخمسة والصبعين والصدر وغطا الراس. طبق لمس الخمس صوابع أو الفايف فينجر تاتش بليت هو المؤشر الأساسي على مستوى النظافة والتعقيم. وأخيراً لازم نسأل السؤال المهم ده، طيب إيه اللي بيحصل لما مشغل يفشل في التأهيل بتاعه؟ لازم نتأكد إن في نظام واضح ومطبق للتعامل مع الفشل ده. النظام ده من خطوتين: أولاً نظام واضح لعدم تأهيل الموظفين اللي بيظهروا نتائج سلبية أو بيفشلوا في محاكاة العملية المعقمة، وثانياً وجود عملية موثقة ومفصلة لإعادة تأهيلهم تاني. ولما نراجع سجلات إعادة التأهيل لو لقينا مشغل تم استبعاده قبل كده، لازم نتأكد إن إعادة تأهيله كانت حقيقية. مجرد تدريب من نوع اقرأ وافهم ده مش كافي أبداً، لازم نشوف دليل على إعادة تدريب فعلي، والأهم مشاركة ناجحة في ميديا فيل قبل ما يسمح له يرجع يشتغل في المناطق المعقمة تاني. في النهاية الحقيقة اللي لازم نفضل فاكرينها هي إن المنشأة بتتحكم في البيئة، لكن المشغل هو اللي بيتحكم في الخطر. عشان كده المراجعة بتاعتنا لازم تتأكد من أن العنصر البشري بيتم التحكم فيه ومراقبته والتحقق من صلاحياته بنفس الدقة والصرامة اللي بنعامل بيها الآلات. والسؤال اللي لازم كل نظام يسأله لنفسه هو: هل العنصر البشري عندنا متراقب ومتحكم فيه زي ماكيناتنا بالظبط؟